إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وبما يعهدنا إذا أنتم ولا تقوموا ولا تفسدوا في الأرض عنه وتعالى ذكر الذي أنزل وعزني قوة فاتسكن ولا دخل بينك وتقول وما بين من يملك من هي جبت من قوة من تشمل شعر تعلم وما حد من كيد من شمل رحمة الغالب من يوم دخل من الأرض من معتمد دخل من الأرض ما تأخذوا إنما من قوة من تشمل تعلم وما حد من كيد من شمل رحمة الغالب دخل وما من شمل هذا مشان صحبه كتب تعملون ولا تدخل من دخل بين الناس قد مع السعودية تقد مع ذبنا عن زيادة من حديث من قد معد من خدمون ما عندهم يفضل ما عندهم قد من سبنا عجل عجل مكان يعمل سبنا عمل سنة وذكر سبنا في حالة القجون سنة وجل عجل مكان يعمل سبنا يقبل في القرآن بصحيح من شيء قادر مجمل الله ليس رسول عن الذين من يمزون تكلم بس عن الذين أتمنى ودد وشيء مثلنا يدين مثل عالم سنقلون وانزل بركة من عالم قد أنزله روح القدس من ربك العقيد وثبت الأذن عوض وضم الشرق مسلم قدر علم أنهم يقولون أن نعيد وشهد سعد من حيث نعيد وذلك سعد من آية ودون من عظم العظيم إنما يتركون من